mes chéris, مرحبا بكم على الشان يوتيوب نتاعي. انا اليوم فرحانه ياسر de vous accueillir dans la première vidéo نتاع une série ramadanesque. كيما تعرفوا ان شاء الله سيدي رمضان جينا سي في الدور قريب يجينا معناتها ديسي كلكو جور ان شاء الله يدخل سيدي رمضان. دوك حبيت نعمل لكم اون بتيت سيري سبيسيال رمضان على اللي نقدر عليه. دوك العباد اللي تتبع فيا على الانستغرام تعرف لي انا ان شاء الله قريب نولد، دونك باش جو في افوار ان بتي بيبي بيانتو. دوك باش نحاول نعمل مو ماكسيموم باش نعمل لكم دي ريسيت سامبل هكاك واحد ما عاديش نهار الكل في الكوجينه، يلقى وقت باش يعبد ربي ويلقى وقت للحاجات اللي اسونسيال في رمضان. تبدا رمضان ما تنسيوش دو بارطاجي avec vos amis votre famille. شوفوا جاركم اللي يستحق، راهو رمضان معناها ما هو كل ديما عام كامل، مي رمضان مطعم بنته في البارطاج وفي الحاجات هذوكم. دونك ان شاء الله يا رب يجينا رمضان بالحاجات الباهيه الكل. وحبيت نعمل اليوم دونك اون ريسيت نتاع بسبوسه. حبيت نقول لكم زاد راهي بسبوسه ماهيش هريسه حلوه، خاطر جي فيو لي برشا عباد سون كونفيو انتر بسبوسه وهريسه حلوه. فما اللي يقول لك نفس الحاجه، فما يقول لك ماهيش نفس الحاجه. راهي البسبوسه ولا الهريسه الحلوه سي فري كو زوز سي دي غاتو ا باز دو سمول، مي ما همش نفس الحاجه حتى تعرف. دونك اليوم باش نعمل غوسيت نتاع بسبوسه ان شاء الله. تو كان نجم نعمل لكم غوسيت نتاع هريسه حلوه هكاك تشوفوا لا ديفيرونس، مي جلوبالمون لا باز اللي هي السميد في الزوز. مي بيان سور البسبوسه فيها حليب والا ياغورت والا البن. الهريسه حلوه راهي ما فيهاش. تو تشوفوا حسيلو لا ديفيرونس. دونك خليكم اليوم تشوفوا لا غوسيت نتاع البسبوسه وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. دونك توا باش نبداو باللي زانغريديون تاعنا. اول حاجه هوني باش نعطيكم لي زانغريديون تاع الشهور. عندنا كيس سكر عليه زوز كيسين ماء. انا ما حطيتش كيس كامل سكر، حطيت كيس غير باخذ ما نحبهاش حلوه ياسر. ما تحبوها حلوه اعملوا كيس كامل معناتها سكر. الكيس هذا يهز 250 مليلتر هكا باش تبداو تعرفوا. دونك 250 مليلتر مرتين ماء ومره سكر. وهوني حطيت دي زاموند ان بودر، تنجموا تحطوا نواه كوكو كان تحبوا ان بودر انتم احرار بيان سور سا ديبون دي غو. وحطيت 80 مليلتر زيت نباتي ما فيهش مطعم يعني باش نبسوا بيه البسبوسه نتاعنا من الاول. وحطيت البن بيان سور تنجموا تستعملوا ياغورت كان تحبوا. هوني استعمل 80 مليلتر البن. هذوما كعبات لوز باش نزين بيهم. انا حطيتهم كعبات لوز مالحين، نعرفش بور موا سا دون كيلك شوز معناتها دو ديفيرون. بيان سور نتوما تنجموا تحطوهم بالقشره مالحين حلوين انتم حرار. وملح ولوفر شيميك شويه تونه معناتها ربع مغرفه نقولوا احنا. وهوني عندي 100 مليلتر دو فلور دورانجي راني قصيتهم على زوز ما يزهر معناها باش نحط 50 مليلتر في الشحور و50 مليلتر في البات نتاعنا. والسمول 500 غرام دو سمول خشينه تنجموا تستعملوا سمول متوسطه، و 180 غرام دو سكر كيف سا ديبون دو غو. تنجموا تزيدوا السكر كان تحبوا مي يظهر لي هكا يزين. تو اول حاجه باش نبداو بها باش نعملوا الشحور نتاعنا باش نحطوه خاطر يطيب باش نخليوه يبرد. اذا كان ما يزهر باش نخليه من بعد ما يبرد الشحور معناتها بعد نطفيو عليه الشحور نحطو ما يزهر باش يعطي انغو بنين على الاخر. نحاولوا نحركوا شويه من غير ما نطلعوا السكر على الجناب ونحطوه يطيب سور فو مويان. دوبا يبدا يغلي الشحور نتاعنا نحسبوا 10 مينوت ونطفيو عليه. 10 مينوت تعديو طفيت عليه ونحط عليه ماء زهر ونخليه في عقله يبرد ا تمبيراتور امبيانت. تو باش نبداو نعملو في السميد نتاعنا. دونك دون ان غران بول باش نخلطوا لي زانغريديون سيك. دونك عندنا سمول، عندنا سكر، عندنا لوفر شيميك، عندنا ملح وعندنا اللوز المرحي. هوني خلطوا مليح باش من بعد كي نزيدوا لي ليكيد يبداش بلاصه فيها لوز وبلاصه فيها سكر. دونك هذيا معناتها ليتاب هذيا خلطوها مليح مليح مليح. توا باش نبداو نبسوا في البسبوسه نتاعنا كيما نعملوا الكسكسي. ما حطيتش الزيت الكل راه. دونك نبداو نبثوا فيه بشويه بشويه باش كل كعبه تشد روحها، كل كعبه سمول سميد معناها تشرب شويه زيت نتاعها
باش من بعد ما تجيناش معجنه، تجينا كل كعبه وحدها. كملت هون الزيت نتاعي باش بوغ اتر سور اللي الكلهم معناتها خلطت لهم الزيت. وقعدوا تابعوا كيما قلت لكم، يولي منظروا كي الكسكس. يا ريت كيفاش كي الكسكس قبل ما نفوروه كي نحطوا الزيت هكاك يبدا منظروا. هنا حسيته كله سي بون، ما تشد كله ما تشرب الزيت، نور واضحه. دونك تو نتعداو لي زانغريديون ليكيد نتاعنا. دونك عندنا البن كيما قلت لكم، تنجموا تحطوا ياغورت، تنجموا تحطوا حليب زاده، مي ياغورت ولا البن يظهر لي خير، فك علينا من الحليب. مي زهر او دو فلور دورانجي باش نبداو نخلطوا كل شيء. دونك كيف واسعوا بالكم في ليتاب هذيا باش كل كعبه تكون تبلت، مي ما تردوهاش عجينه، معناتها خليوها كي كنبث. تو باش نخليوها، دونك سي بون امورها واضحه، باش نخليوها ترتاح. انا راني مخليتهاش ترتاح خاطرني قاعده نصور في الليل وبنتي راقده، دونك نزرب يعني. مي راهي البات قد ما تخليوها ترتاح هذيا خير. دونك هوني باش نخليوها ترتاح 20 مينوت حتى 30 مينوت باهي باش تشرب، باش السمول تشرب هكا لي ليكيد الكل. وهوني نجيو للبلاطو نتاعنا، تنحط لكم لي ميزور نتاع البلاطو، نسيت قداش كبروا. وهون ريتو كيفاش انا جاتني، معناتها كي تحطها تحسها كاينه معجنه شويه. نتوما كي تخليوها ترتاح تجيكم كل كعبه وحدها، ولا وبيدك تحطهم ما تغفصهاش، خليوها هكاكا معناتها كل كعبه وحدها. ولا تنحط لكم انا لي ميجور نتاع البلاطو على خاطر انا نحبها عاليه شويه. ومن بعد نتوما هاكا عينكم يزينكم، كان تحبوها عاليه حطوا الميجور هذيا، سينو حطوا في اكبر، على خاطر لازمكم تقراو حسابكم كي تحطوا البسبوسه في البلاطو. ريت كيفاش تجي في الشطر ولا حتى اقل من الشطر نتاع البلاطو، خاطر من بعد كي نجيو باش نصبوا احنا الشحور باش تتنفخ كعبه السميد باش تشرب وباش تطلع الفا دوبلي دو فوليوم. وهوني ريتوني كيفاش جوست من الفوق جوست ستويتها فيسع هكايا بالسباتول. تنجم تستعمل حتى الغوفير نتاع المغرفه باش يبدا منظرها مزيان من بعد، اما من غير ما تغفصوها يعني جوست الفوقاني تحاولوا تستويوها. وبيان سور نعاودو نخليوها ترتاح انكور 20 مينوت. انا ما خليتهاش ترتاح، دوك نتوما تخليوها ترتاح تكون شربت مليح باش في القصان من بعد كي تقصوا. ريت انا ظهرتكم اش كان ظهرت لكم راهي ماهيش شاده روحها برشا، مي ان توكا تخليوها ترتاح تشد روحها مليح. سولا نمبيش لي جات بنينه ياسر، اما جوست لا تكستور معناتها تبدا اسهل في الخدمه من بعد. فوالا وهوني حطيت كعبات اللوز نتاعي. كيما قلت لكم اللوز تحطوه كيما تحبوا، بالقشره ولا مش بالقشره، مالح ولا حلو، ولا ما تحطوش لوز ولا تحطوا بوفري ولا بروسكم. غنميتخو فوق 200 دوغري سلسيوس لين تحمار على الجناب، وبعد دوبا هي تحمر على الجناب احنا نحلو عليها شويه من الفوق. هوني الكاميرا جبدت بيا، حبيت نصور لكم فات اول لوج كي نحطها ونسمعكم التشتيش. يا اخي الكاميرا جبدت بيا. المهم دونك هوني تبداو تحطوا في الشحور نتاعكم يبدا برد معناتها تمبيراتور امبيونت، دوبا تخرج البسبوسه هي سخونه وانت تصب فوقها الليكيد هذاك. راني ما استعملتوش الكل، طلع لي يمكن شاطر وكهو. المهم تحسها كي تشرب مليح تكمل جوست لا دانيير، معناتها كي تحسها شربت اخر لوش هكا ريتها كيفاش قعدت شويه من الفوق هكا ما عادش تزيد، وترجعها في الفور نتاعك اللي ديجا انت سكرتو معناتها طفيت عليه، خليتها هنا الليله كامله، ومن غدوه الصباح سي سا لو ريزولتا. فوالا جات هايله على الاخر، جات بنينه مش نورمال. انا عجبتني على الاخر، انا انتوكا راجلي عجبته على الاخر. دايوغ عطيت شويه لجارتي عطيتها هي ورجلها وولادها. يا اخي قالت لي كليت الباغ نتاع رجلها، ما استنيتوش لين يروح. هذيا دونك نوتخ بسبوسه جات عاليه شويه، دونك هكاكا انا نحبها. نتوما كيما قلت لكم كيما تحبوا، معناتها تحبوها عاليه ولا لا. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو نتاع اليوم. كانكم اول مره تفرجوا فيا نوبليي با دو فوز ابوني، وكان عجبتكم الفيديو نتاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي ثامز اب. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجايه.